يا رب تكونوا بألف خير والسلام. حبايب قلبي، اليوم رجعت لكم شرح توثيق اي حساب على تيك توك، حتى لو عندك 0 متابع او 20 متابع راح يوثق حسابك خلال دقيقة فقط. حبايب قلبي، قبل ما نبدأ الفيديو خلي يوصل هذا الفيديو 1000 like فقط. حبايب قلبي، اطلب منكم 1000 like، لان مستحيل اكو واحد شرح لكم توثيق حساب تيك توك خلال دقيقة فقط. حبايب قلبي، فجربت على اكثر حساب وثق معايا الحمد لله. بس حبايب قلبي، خلي اقول لك نقطة مهمة: اذا وثق حسابك لازم عندك محتوى. اذا وثق حسابك، اذا ما عندك محتوى فراح يشال معاك التوثيق خلال ساعة ونص ساعة، راح يشال معاك التوثيق. فاني ما عندي محتوى، خلي اقول لك، خلي ندخل على حسابي. مثل ما تشوفون حساب ضعيف، يعني ما عندي هالقد. شوف، هذا هو الحساب حبايب قلبي. مهم حبايب قلبي، خلينا نبلش شرح بدون اي تأخير، واتمنى اي واحد يشاهد هذا الفيديو يخلي like حتى نستمر معاكم بالمزيد ان شاء الله. نضغط على ثلاث الخطوط في الاسفل، عفوا الاعلى، نضغط على اعدادات والخصوصية، بعد ذلك ادارة الحساب، بعد ذلك تبديل الى حساب تجارية. بعد ذلك انطي التالي، بعد ذلك اختار هاي الشباب خدمات الاحترافية، تالي، بعد ذلك انتظر قليلا. مثل ما نشوف مرحبا بك في المهم، انطي تخطي. شو تسوي بهذا الحالة؟ تضغط على ثلاث النقاط فوق أداة الخصوصية، تجي على إبلاغ عن المشكلة، انتظر قليلا، هترد عليهم هاي، عفوا حبايب قلبي، هذا القلم الورق، اضغط عليه الفوق في اليسار، مرة اخرى اضغط على نفس الاجابة. okay حبايب قلبي، هنا خلي هذا الكود حبايب قلبي، هذا الكود صينية، عبارة عن صينية، يعني لغة الصينية. الآن هنا يحتاج الاسم وال username، فأنا راح أخرج. نجيب الاسم من هنا، نضغط تحديد الكل، copy، نسخ، بعد ذلك نحط الأول خانة، بعد ذلك انطي ال username، عفوا لازم تكتب هذا ملاحظة مهمة بالواضح. شوف هيجي نكتب. okay، انطي نسخ، بعد ذلك انطي اعداد الخصوصية، ابلاغ عن المشكلة، ورق القلم في الاعلى في اتجاه اليسرى اذا لغتك عربية، اتجاه اليسرى بعد ذلك. okay، انت بس قدم هاي الملاحظة فقط، بس قدم هذا الملاحظة، من الممكن يرد منك خلال دقيقة. فاني اذا يتأخر معايا دقيقة واحدة اذا يتأخر، فاذا ما يتأخر وياي 20 ثانية او 10 ثواني. okay، مثل ما تشوفون حاليا حساب طبيعي، ماكو اي شكل عادي، ما وثق معي الحساب. okay، لون راح نحدث، همينا ماكو اي توثيق. طيب، راح ننتظر خلال 10 ثواني او 20 ثواني. حبايب قلبي، اتمنى حبايب قلبي توصل هذا الفيديو 1000 like، لان والله مستحيل اكو واحد هيجي يشارح وياك. okay، هنحدث هاي مرة. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، وثق الحساب معايا بكل سهولة، والطريقة مضمونة 100% حبايب قلبي. اتمنى توصلون هذا الفيديو 1000 like، واشترك في القناة اذا كنت جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.